أمطار غزيرة ورعدية لمدة 3 أيام. أعرف التفاصيل. كشفت هيئة الأرصاد الجوية عن حالة الطقس اليوم السبت الموافق 5 سبتمبر الجاري، مؤكدة وجود تقلبات ببعض المحافظات وتساقط أمطار غزيرة ورعدية ومتوسطة في هذا الأسبوع على بعض المناطق، وذلك تزامنا مع ارتفاع درجات الحرارة في أغلب المناطق. حالة الطقس لمدة 72 ساعة قادمة، كما ترتفع درجات الحرارة لتصل إلى 44 درجة وتصل أيضا إلى 45 درجة خلال ال3 أيام القادمة على محافظات جنوب الصعيد، وتقل على محافظات الشمال مع ارتفاع نسبة الرطوبة والتي تزيد من الإحساس بارتفاع درجات الحرارة. ونترك إليكم تفاصيل طقس ال3 أيام القادمة كما موضح في الصورة من الهيئة العامة للأرصاد الجوية، كما موضح أمامكم متابعي قناتنا الكرام. وبالنسبة إلى حالة الطقس لمدة 72 ساعة قادمة، فسوف تسجل الحرارة 37 درجة على القاهرة والوجه البحري خلال يوم الأحد، و36 درجة الاثنين 7 سبتمبر، وتقل بالسواحل الشمالية والغربية والشرقية، وترتفع بسيناء وجنوب وشمال الصعيد، وذلك كما موضح في الصورة السابقة التي طرحناها إليكم. وبكده نكون وصلنا لنهاية نشرتنا الإخبارية، برجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات لكي يصل إليكم كل ما هو جديد.